قال مجاهد تعبسون تبنون دا عربي دينگونا جوڑاون يرعبستی عظیم ٹوٹے شوی يتفتت چی ٹوٹی شی اذا مسچی کتی ورورین ٹوٹی کیگی مصحر منا مسحور او لیکو ایک یومانا دا جمع دا ایکی دا جمیع شجر دا اونو بان او جنگ یوم الظلتی یوم روز دا سوری دا عذاب ازدال العذاب ایامو او موضوع معلوم طویلی کی قد طور کالجبل فرقال لشرزمت طائفة قلیة فی الساجدین فی المصلین دا نبی رام تو انتقلق فی الساجدین جی صحابری وقال ابن عباس لعلكم تخرجون كأنكم لعلمناكم أنا كأنني أو ريع يرفع من الأرض ولكي يوجد المكتب الرياء أو رياء واحدها الرياء مصانع تدوي كل بناء هو مصدعة فرهين منا مرهين كبرجا فارهين بمعنى ويقال فارهين حاجة سجل وقار وتموي لا تعصوا في الأرض واشية الفساد عاصي في عيد الفساد توي الجبلة الأولى الجبلة مخلوق توي خلق جبلة معنى خلقا ومنه جبلا وجبلا وجبلا مخلوق مناسب القول ولا تخزني يوم يبعثون فربسيشا إن إبراهيم رأى أباه يوم القيامة وعليه الغبرة غبار قتلة يغطور والده شابتي ويتاق ما تروانك إذا رسواكم الله نؤي خزي من خزي أبي الله بأغا وقت كده هذا الشكل ذاتي إبراهيم بدي نصرتك دوزخ تبي ورغزار کی ومن قال حدثنا إسرائيل وقال حدثنا نقيس عن أبي أبي جدنا رجل مقول يا أبي ولد رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال يسمع الله الله ويقول يا ربي إنك وعدتني على يوم اليوم العظيم فيقول الله إن حرمت الجنة على الكافرين فالله الله رشدك لم أجرهم من الجنة أن جاهلك أو زاد أقبل وجود غير نرمتها ومن قال حدثنا أبو بكر بن زياد قال حدثنا أبي قال حدثنا أبو بكر عن أبي هريرة عن أبي بن عباس رضي الله عنه علم على القرآن العشرة من الرجل عن النبي صلى الله عليه وسلم عن الصحابة غير الذي الإيمان من بني عبيد يقول قريش حتى استمعوا فجعل الرجال يستطيع أن يقول بأن التاجر يجوكل الشيء أبو لهب وقريش فقال أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيرا يوفر بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقين قالوا نعم ما جربنا عليك إلا صدقا قال فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد وقال أبو لهب انتقل لك ظاهر اليوم لهذا جمعت فمن التبتر بلا بمتصف ما أغنى عنه ماله ما كسب وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله وأنزل عشيرتك الأقربين قال يا معشر قريش أو كلمة نحو اشتروا أنفسكم لا إخلاص كذا لا عذاب نواصله لا أغني عنكم فإذا شكر قول لكم من الله شيئا من فإذا بالله شيئا يا بني عبد مناف لا أغني عنكم من الله شيئا من فإذا بالله يا عباس بن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا يا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أغني عنك من الله شيئا يا فاطمة محمد صلى الله عليه وسلم سليني ما شئت من مال ذلك لا أغني عنك من فإذا بالله من الله شيئا تابع والبوام بن وامن عن يونس بن شهاب ولنما الخبأ ما خبأتكم بدوي لا قبل لهم إلى طاقة لهم الصرف كل ملات خلق عبادي في جولش بدشيشونا أو صرف قصر توجه من سلوه قال ابن عباس ولها عرفة بلقيس عزوي في سرين كريم حسن الصنعاء قناة الصمن بشقيمة مسلمين طائعين ردف منا اقترب جاملة قائمة أو ذعني اجعلني ما هو قال الله وقال مجاهد نكروا غيروا وأوتينا العلم سليمان عليه السلام دا خبر کړل وصرف برکت الماء دو بوچپی ته مجربه عليه سليمان قوانين الشيء درفاتا جوړوا البصار جاءه الشيء فرش فاته پیچاولو القصد يقال الا وجهه كل شيء هالك الا ملكه يا مراد دا وجهنا بل معنا ما اريد به وجه الله جنه عمل لغنه هلاکیږي دا ثواب قال مجاهد فعيت عليهم الانباء حجتنا بلاند شو مطلب چپړ شو دلیل ختم باب قول انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء شبته قال الذي ما يتقين وحيدة فقال نعم قل لا إله إلا الله فالمحاجر لنا انتهاء عند الله وقال أبو جهل عبد الله الذي ما يتقين وحيدة فقال فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرض عليه ويعرض ويعرض أخي وتأخبر خبر وقت ولا
وأنزل الله تعالى على ملك ما قال للنبي والذين آمنوا يستغفروا للمشركين ولو كانوا من قربى وأنزل الله في أبي طالب وقال لرسول إنك لا تهدي من أحببت إلى المكتوب ولكن الله يهدي من يشاء إلى الطريق الأخرى. وقال ابن عباس أولي قوة فمطلب لا يرفع على قدره كجان بتقارون إذا شوجت وجه يولا لسالونا لكنه قد تلني في يولا لذلك شوجت وجه فارغان لموسى موليان فارغان لي فارغ إلا من ذكر موسى بل شيء كنو فرحين منا مرحين كبرجن قصيه أقول طول ويدور قد سامو سندو قد موسى فكيف التبعية له أو قد يقص الكلام قصي منا خبر كوا نحن نقص عليك رمانا لا عن جنوبين قول طول ويدور قد عن جنوبين لرينا نسيتم شكل البانجي يعني جنابة المعنى بالخلاف في اليولا يعني اختلاف الكل ذات ذات الوضع نتوينشي نفسه ونفسه يوم هذا بزور أرسل إن الملأ يأتمرون بك إيه موسى دلتا مطالب مشوريتي العدوان أو العداوة تعطي يوم هذا ظلم طويل آن ثمن أبصر الجزء تقطعكم غليظة من الخشب ليس في لمبة بكيني أو شهاب أنا في لمبة بكيني بجدوة دا جب موسى سامو أفسر هذا بيبي وسردا كل تركي والحيات أجناس الجان يوم ينتي أفعال أفعال جماعة أفعال مفرد أفعال أفعال مفرد لا نفس كلني ريد أن معينا قال ابن عباس يصدقني وقال غيره ريد أن يصدقني جهارون ما لا رأس لما تصدقني لما معاونشي قال تنشدك مضبوط قال كلما عزلت شيء يوشي مضبوط بالغلق جعلت له عدودا في مدفه تنشد عدودك مقبوحين دفق بحارون مقبوحين منا مغلقين وصلنا بيناه واتممناه للبا يجلب رجل في تميمي لها طرفنا بطرت منا أشرت مسفية وفرلا في أمها رسولا مراد أم القرى مراد جماعة مقرر ما حولي تكن توفي أصلا تشيء أفيد وكذلك يوم أنا دخفيت وزار أوه ده أزداد نبي إظهار كمانا مستعمل تقوى يختار وكأن الله dari misal di Adam tara anna Allah yaqutul kalima insya Allah ay waslu alayhi wa anta bi jawri bab qul inna alladhi farada alayka alquran la'atu ila ma'at wa qad badala wa limakita wa bi qala anna muhammad ibn qadir qala wa yala qala sufyan wa al-thawri alayka ma ta'ala ila ba'd al-rad ila ma'at murat ila makala qul anta qala wa wa kanu mustabsirin hadari kabido dola gumrahanu wa yara kuidal لا كده ظاهر كنا فلا يعلم أن الله وعلم الله ذلك في غير مضارع لهم ربنا ذا مثلا إنما يميز الله لك يميز الله الجدى الجدى بك الله خبيث نقول لك إذا نسبت علم الله كذا مستقبل وشيء بمعنى الخبيث لا يعلم أن الله جدى بك الله أثقالا مع أثقال القرآن الأوزار الجناري ألف لا من غلبة الروم فلا يرجو من أعطى يبتغي أبدلا فلا أجر له فيه لكن لك البيوت شلته وأرسله قال مجاهد يحبرون ينعمون فرحمة نصر فلأنهم يمهدون يسوقون المزاج أذان لفارا لم لا سدين ولا بربي ودق مسر طويل قال ابن عباس هل لكم مما لم إيمانكم في الآلهة تدخل بالزبا ناصر فمان في شريك نعم نخذ سر ولد خذ عبيد أو لا بني آدم شريكات وفي بريك تفاقون وصار في زمان ذلك شريكه نشريكه يريك جرا بتاعه الميراث اللي كما يرجع بعض نقبل بي دلال لوارث نه جوړه او خدای پاک لا دا عبید الله بندگان شریکان درلای یسود دعون يتفرق اليرث ويفسع جداوال تم وقد ضعف او ضعف البلد قال السوء الاساءه جزاء الخسئين مراد الف لام ميم غلبت الروم والبتيشا المقاصير والمشابهات يكشف الإجابة شباب من آداب العلم آداب العلم التي نفرق لا أعلم من العلم من آداب العلم شباب صلى الله عليه وسلم وقال كان الجبلي شباب
إذا جاء الصحابي يقول فذلك قولنا يوم تجربة تنبغى يوم الإسلام وقال الإسلام وعلم أن الله قال نبينا الله دين الله يخلق ويسير الأولين وحقيقة الإسلام وفيما أن هذا أرام عبد الله أو أيضا من الذين آمنوا وجلس الله الرحمن أن الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله إلى يوسف فهو من بلسان بلسان وبلسان وعصر الجبين سبحانه جماعة عن الشمس جماعة ثم قلت الله الذي وبركات على الذين أنزل على الذين خيره رفعت القول بسم الله نشد له عليه ومما حسن قوله الشريف حسن الجنة عن الجنة عن عبد الله الذي قال عنه على ما علم آيات والذين آمنوا في سبحانه بدون شك على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال إن لم يلد سبحانه بالظلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا معنى إن ذا شابتي ظلم أغلبي ظلم مراد الشرك شابا إذا شد له معلم بعض قول إنما عندما يصاب فيما حسن خير من حامل عن جميع على أبي حجاج أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للناس إذا قام بالمشي فقال يا رسول الله والإيمان قال الإيمان تؤمن بالله وملائكته ورسله ولقائه وتؤمن بالصفات الآخرة قال يا رسول الله والإسلام قال الإسلام قول الله ولا تشرك به شيئا وتؤمن صلاة تؤتي الزكاة معقولة ومشروعة مثلا قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الإسلام قول الله كان تراه فإنه تراه فإنه يراك قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ورسول عن جامع الإسلام ولكن وحدثنا عن شارعه إذا هو الذي فرض ربنا فذاك من الشارع والذنب إذا كان يوم الناس فذاك من الشارع في خمسنا يعلمون الله ويوم الساعة في خمسنا قال الآن فقال ردوا علي فأخذوا كوافسك فلم يروا شيئا فقال هذا جبريل جالي يعلم الناس دينهم هذه جبريل ما كثير الإجابة وإن كان جاهل سليمان أحد الدين وحسن عن جواب وأحمد بن عبد الله بن عمر عن أبا عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم في نصر مقايد لا عين وعن الشاكي شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان سے رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا مدنی سے شاگرد اور ریلوے محدث تیر شوی دی کوئی محدث و خان عظیم محدثین کی ریلوے جیل شاگردان درلودل او د وفاق المدارس صدر مو الله تعالی دې په خبر الله دې ولا د آخرت وی درجات ورکړي او الله تعالی دې مقرر نعمت او نزول ول آخرت الله دې روح زموږ محدثین او مفسرین سره یو ځای الله دې بچو وارثان او شاګردان په صبر ورکړي الله انسان دې ته غلطه تعبیرات شوی او تمام د نعمت البدل او خلق الله دې بندگان الله ورکړي د نعمت البدل او خلق دې بندگان الله ورکړي وفاق الله دې بهترین صدر تقرر انتظام د مرغان فاضل الله دې ټولو برحمتك يا ارحم الله دعاء الكثيرون دعاء